السلام عليكم يا جماعة، اليوم عم نلعب لعبة Granny ب style رمضاني. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تعملوا like تشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا بسم الله خلينا نبدأ اليوم الأول. بسم الله، خلينا نشوف هون ما في شيء، نحتاج إلى مقبض يدوي. خلينا نطلع لفوق لنشوف وين Granny والجد عبول، لنشوف فطرين ولا صايمين. بسم الله، شفتك شفتك. اليوم الثاني، يلا بسم الله لنشوف. على ما اظن هلا الساعة 3 بالليل، يعني هلا بيكون عم يتسحروا ولا شلون، ايش وضعهم ما بعرف. نشوف، خلينا نطلع لفوق. وين هون؟ ما هون، الحمد لله. نفتح كل شيء، نستكشف ايش عندهم، شو مخبين علينا. لا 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 لا، هدي هدي يا Granny، هدي هدي، دنيا رمضان هدي، جيتك. اللهم اني صايم بس. اليوم الثالث، يلا بسم الله. عم موت بسرعة، ما بيزبط هيك الوضع، ما بيزبط. اطلع، يلا بسم الله، خلينا نطلع لفوق لنشوف ما في شي عندهم. بسم الله، في صوت خطوات، يا ما تكون هي جاي. افتح هذا، ما في شي كمان. ايش البخل، ما في شي. يا شاي، لا وقعت شغلي. بسم الله، افتح هاي الساعة. يا هذا مفتاح الباب، هذا الباب يمكن يا جماعة. بسم الله، بس لا يجون هلا Granny. الو هلا هروب، ما بدي انا، ما دخلني بحدا. لا لا لا، Granny Granny يا جماعة، Granny. هذا ست هوني، طلع المنظر. لا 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 لا، متنا متنا يا جماعة، ما بيمشي الحال هيك، كل دقيقة بنموت. خلينا نطلع نشوف، ان شاء الله ما نلاقي حدا. لا شو قال؟ والله ما فهمت عليه ايش قال. ان شاء الله ما نلاقيها. تعال عند في يوك يا معه هي. الحمد لله هيك بيسهلوا علينا. ايوه مع بعضهم بسرعة. اطلع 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 بسرعة، سكر الباب او تخبى، ما بدي اسكر شيء. ايش الصوت بيقرف. Granny صوته حلو مو لا بيقرف. الله يعين Granny عليه. بسم الله، صوت غني. ان شاء الله انطربوا الدنيا رمضان، استغفر الله. واحد يحط قرآن مو اغاني. الحمد لله سكروا طفوا الاغاني، الله هداها. مقبض يدوي، هاي للسفينة. ما شاء الله لحتى هي عم تغني. افتح هاي، ما خلينا ننزل لتحت. لا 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 لا، بسرعة بسرعة، هروب هروب يا رب ما يطلع لي الجد عبول يا رب. ننزل لتحت بسرعة، بس لا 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 خلص صروا لهون لان تحت ما في مكان تخبى فيه. يو ايش هذا؟ دم يا جماعة. احا روحي، طلعوا يا جماعة هون الدم. روحي روحي، لسه ايش عم تسوي هون؟ حطيت فخ، تفضلوا. بسم الله، مقبض اليدوي وين هذا؟ هون. طلعت صوت بسرعة، طلعت خبى. لا لا لا، هاي فورا بتجي فورا. بسرعة بسرعة، yes هربنا هربنا. وينه؟ عم قلت على هون. كواك شافني لعن. شلون بدنا نهرب منه هودي؟ اطلع بسرعة، لساتها بتلحقني. قد راحت؟ اشو؟ عم يصح لها وهي عم تضحك. ليش؟ يا جماعة المشكلة هذا أكتر مكان بيطلعوا له، يعني توتر ألف. نشوف هون ما في شيء. لا أجيت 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 أجيت. ياب يا جماعة، هيك فتحت الباب، إن شاء الله ما تشوفنا، مستحيل تنزل لعنا. طلع يا جماعة الطقم اللي لبسته رمضاني. طلعوا جوزة وراها، صوتها نشاز، اثنيناتهم صوتها بشع من بعضهم. ننزل لتحت بسرعة بسرعة. هاي خلصنا، نشوف ان شاء الله ما نلاقي بوشنا. الحمد لله ما أنا هون، ما فيها شي كمان. نطلع لفوق، ما في شي. شاي ما فيها شي كمان. يا شو ما في شي؟ يا الله على البيت الفاضي، ما دورنا يا جماعة، ما في شي كمان. جاني الو، بسم الله يلعن. تفضلوا متنا، تحاصرنا من جهتين، يعني وين بدي اهرب ما بعرف. اخر يوم يا جماعة، الله يستر. طيب وين بدي الاقي الاغراض؟ طلعت لفوق تحت ما بقى في ولا مكان دور فيه. شايفك وانا كمان شايفك هون. يو yes يا جماعة مسدس، بدي اقتلهم واخيرا، واخيرا بدنا نقضي عليهم. تا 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 تا، يلا ولك بسرعة بسرعة. وين المفتاح؟ بسم الله يلعن يا جماعة، ما له صوت ولا احس. تفضلوا. احا. يعذبونا. دخيل الصلعة انا. ايه وافقت ما شاء الله انه يذبحني. بس يا جماعة النهاية. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like، تشتركوا بالقناة حتى يصلكم كل شيء جديد. واذا بدكم فيديوهات هيك اكتبوا لي تحت التعليقات. وبس، مع السلامة. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.